نشرة أخبار الذهب اليومية الثلاث 4 أغسطس 2026. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة الثلاث 4 أغسطس واحنا معاكم في نشرة الذهب اليومية بنقدم ليكم كل التفاصيل اللي محتاجين تعرفوها عن سوق الذهب النهاردة. السوق النهاردة شهد استقرار نسبي بعد التراجعات اللي شفناها الأيام اللي فاتت، مع استمرار تأثير تراجع الأونصة العالمية اللي بيتم تداولها حاليا عند مستويات 4055 و 4060 دولار تقريبا. النقطة الأهم النهاردة الأونصة العالمية ارتفعت بشكل طفيف جدا بعد إعلان الرئيس الأمريكي ترامب استئناف محادثات السلام مع إيران، مما خفف التطورات في المنطقة وأوقف موجة الهبوط. ومع ذلك لسه في حالة ترقب حذر قبل اجتماع الفيدرالي الأمريكي في سبتمبر اللي جاي. محليا الدولار في البنك المركزي سجل 50.34 جنيه للشراء و50.48 للبيع. مع استقرار سعر الصرف، الأسعار المحلية تأثرت بشكل رئيسي بحركة الأونصة العالمية. نصيحة النهاردة للمشترين والبائعين: لو عايز تشتري، السوق في منطقة مستقرة نسبيا والأسعار المحلية تراجعت عن مستوياتها السابقة. ده ممكن يكون فرصة للشراء، خصوصا مع ترقب أي تحركات جديدة. ركز على السبائك والجنيهات علشان مصنعية أقل. لو عايز تبيع، الأسعار لسه قريبة من مستويات مرتفعة مقارنة بالفترة اللي فاتت. لو مش مضطر ممكن تستنى أي ارتفاعات جديدة. خلاصة النهاردة السوق في حالة استقرار وترقب، والأونصة فوق مستوى 4000 دولار وهو خط دعم مهم جدا. وده كان ملخص سريع، ودلوقتي ننتقل إلى الأرقام. جدول الأسعار النهاردة: عيار 24 الشراء 6717 جنيه، البيع 6660. عيار 21 5880 للشراء، 5830 للبيع. عيار 18 5000.40، 4997 للبيع. عيار 14 3920 للشراء، 3887 للبيع. أما الجنيه الذهب النهاردة 47040 للشراء، 46640 للبيع. الأسعار دي من غير المصنعية والدمغة، واللي بتختلف حسب المحل والمنطقة والتصميم.